شوفوا شوفوا هنا لحمة بس، ولا ماشيين من السودان، قاعدين هنا في السودان ده هنا عام ولا هنا. عملها في الشطة، عملها في الشطة. ولا ماشيين. عملها في الشطة. هنا قاعدين في السودان. اللحمة دي السودان. ناكل لحمة بس. هنا ولا ماشيين من السودان، قاعدين هنا. نقرأ. خلونا يا السعودية. نشرب غباشة، نشرب غباشة سفن اب، ولا ماشيين السعودية، قاعدين في السودان ده. ناكل لحمة ضان بس. الدجاج بتاع السعودية القديم ده ذاته ما لأنه زي القطن ما نافع. أنا أنا معتز. ولا ماشيين، قاعدين في السودان ده. نشوفها نحن أول.